اذا التحاليل الخاصة بال coach الاخضر عجالي خلال مباراة المنتخب الجزائري ضد المنتخب القطري الاولى، والتي انهزمنا فيها بهدف مقابل صفر. تفضل الاخضر. نعم، شفنا فريق الجزائري en difficulté، يعني ماشي الوجه اللي كنا نستناو فيه، خاصة ضد الفريق القطر اللي كنا كاع دايرين في بالنا باللي كانت راح تكون. ولكن le football il faut respecter، c'est la vertu du football، لازم تحترم الخصم. المنافس. المنافس. انا نظن باللي الفريق الوطني الجزائري صغر به، وشفناه على غرار المقابله، طوال المقابله، باللي اللاعبين نظن باللي ما احترموش les principes تاع المدرب. Bon، المدرب كيما راكم تشوفوا هنا لعب ب 4-4-2، ثم ما غيرش الطريقة تاعو. كاين بزاف الناس قال لك لعب 4-2-3-1، انا نظن باللي لا، le système de jeu quand on n'a pas le ballon لعب ب 4-4-2. La déformation, c'est elle qui n'a pas changé par la suite. C'est-à-dire, il a joué pratiquement un 4-2-4 avec, كيما نقولوا حنايا، un électron libre براهيمي اللي كنا نشوفوه يتجول. تقدر تقدم من فضلك. Voilà, donc le 4-4-2, donc on a les deux attaquants, les quatre. Donc, principe تاع Gourcuff, c'est clair, hein, c'est empêcher la progression axe. باش يبعد sur les côtés, après il y a des déclencheurs pour récupérer le ballon. جزء الصورة الثانية، أنا حبيت نولي لهذه اللقطة هذه، لأن هنا نشوفوا باللي كان مشكل كبير ما بين شافاي وكما مجاني. مجاني، parce que علاش؟ نظن باللي المقابلة الاولى ولازم وقتها يقدر ياكد عليه هذا الشيء، يعني les invités تاعنا. La cohésion تكون مع الوقت. Surtout في هذا le poste هذايا dans l'axe central، c'est très très compliqué. Donc نشوفوا باللي il y avait beaucoup de ils étaient pas coordonnés dans les déplacements، il y avait même beaucoup de communication verbale، mais في ال terrain ما شفناش la coordination. كيما هنايا نشوفوا باللي في هذه اللقطة هذه عندنا الخطوط تاعنا 4-4-2. نشوفوا باللي توقف من فضلك. نشوفوا باللي هنايا par exemple au niveau de l'alignement، au départ il fallait que شافا يكون هنايا، parce que هنا نظن باللي il a suivi l'attaquant de pointe تاع الاخر. Non، هنايا لازم t'avancer باش تخليه هو وحده يدير روحو hors-jeu ومن بعد voilà. Donc هنايا نشوفوا باللي شافاي هنايا غلط parce qu'il a suivi l'attaquant. لو كان جا لهنا au départ، l'alignement يولي droit. تقدر تتقدم من فضلك الاخ علي. Voilà، donc هذا الخطا الاول. الخطا الثاني، توقف من فضلك. Voilà، هنايا نشوفوا باللي شافاي il a décidé de jouer le hors-jeu. هنا نقولوا برك المدافعين بصفة عامة باللي نهار تحب تلعب le hors-jeu، il faut sortir côté ballon. علاش؟ Parce que كي تخرج droit تما هنايا tu peux pas، كي تخرج droit هكذايا éliminé روحك pour rien. Non، tu t'es éliminé pour rien تانيك، بصح la ligne de passe elle est ouverte. لازم كي تخرج، تخرج vers la ligne de passe، باش même هكذا الا ما قدرتش تحرق le hors-jeu تقدر t'anticiper le ballon. وهنا نشوفوا باللي شافاي يخرج كيما نقولوا حنا en ligne droite، وهنا ما كانش hors-jeu. Vas-y، tu peux avancer. هنا اللقطة كانت انتهت في القائم. Voilà، donc هذا صرا لنا يعني مشاكل كبار في la gestion de la profondeur. وشفنا في المقابلة عز الدين خوخه il a anticipé يعني sur 4 ou 5 occasions وين خرج يلعب براسو. هنا شوفوا باللي يعني y avait pas de communication ما بين حارس دوخه، ربما ما كانش يتكلم مع لا، بالعكس، الحارس دوخه heureusement qu'il était يعني كان فاطن، parce que c'était important d'anticiper la gestion de la profondeur. تفضل، تقدر نشوفوا لقطة الهدف. نشوفوا au départ هنايا la prise en charge تاع ال joueur هدايا. علاش تكلمت على les vertus du football؟ لازم تحترم الخصم. هنايا نظن باللي لو كان لعبنا مع ضد الالمان كان يكون une prise en charge au départ، mais كي لعبنا مع قطر ما عطينا لهاش اهميه. وربما تصريحات معظم اللاعبين بعد المباراة كانت تقول انه ما عطيناش اهمية للمنتخب القطري. نعم، donc نشوفوا هنايا باللي ولكن اليوم اللاعب الفريق القطري بين باللي il a un projet de jeu. صحيح، puisqu'il a joué bloc bas، il a joué les contres. Donc شوفوا باللي يعني c'est notre équipe qui جمال بالماضي ربح التقني كريستيان غوركي فوق ارضية الميدان. نعم، donc نشوفوا هنايا y avait une prise de charge au départ. تقدر، voilà، donc خدا البالون رغم il a une faute technique. Donc نشوفوا هنايا جمال لعب ابراهيمي، كنت راح نقول جمال بالماضي، ابراهيمي. نشوف باللي au départ il avait une solution، c'est-à-dire qu'il fallait jouer. كانت الكره سهلة منذ البداية. هنا نقولوا لها ne pas installer le duel. Donc هنا lui il va accepter le duel، وهذا اللي راح يضيع. Quand on n'installe pas le duel، on a une zone de déséquilibre derrière. على بالك كرة القدم كما دائما نقول لك c'est le temps et l'espace، ولو كان. Si tu joues pas dans le timing، هنا يصراو مشاكل. علاش؟ Parce que هاد les zones هادوما ils vont être tout de suite، هاد les zones هادوما ils vont être، كيما نقولوا حنا، tout de suite les défenseurs يعاودوا يولوا. نشوفوا باللي هنا ابراهيمي il pouvait faire une passe ici dans le timing de l'appel، parce que نشوفوا هنا باللي il y a une zone de déséquilibre qui a été créée. واللاعب il a été intelligent، parce que علاه؟ Donc il a laissé l'espace هذا vide، il a demandé dans l'espace. لو كان لعب هنا avec une seule touche de balle كنا نقدروا نديروهم en difficulté، ولكن راح يصرى العكس كما رانا نشوفوا. تقدر تقدم. نتحولوا من لقطه. Donc تشوفوا هنايا une passe كنا قادرين نديروا la zone. تحولوا من لقطة خطيرة للتسجيل الى لقطه. Donc هنايا توقف. Donc هنايا on est dans une phase de maîtrise. علاش on est dans une phase de maîtrise؟ Donc هنايا الملعب مقسوم على عده. هنا عندك tu es en phase de maîtrise، possession، progression، déséquilibre. هنا tu es en phase de maîtrise، et quand on est en phase de maîtrise معناتها تقدر تستحوذ على الكره ولكن تقدر تضيعها. ولهذا نطالبوا من المدافعين ما لازمش يفتحوا au départ حتى تكون la maîtrise. وهنا كما راكم تشوفوا، هنا عندنا مجاني وعندنا هنايا اللاعب ماندي. Donc au départ هنايا، tant qu'on n'a pas la maîtrise de ballon entière، il fallait qu'ils se mettent ici. ونغلقوا le bloc تاعنا. وهنا نشوفوا باللي هنايا الخطا تاع ابراهيمي راح، كيما نقولوا حنا، il va exagérer ومن بعد راح يضيع الكره ويتوقف. يعني رانا نشوفوا في ابراهيمي سلوكات اليوم راهو il est le noyau faible تاع l'équipe nationale، il faut dire les choses. Normalement يجيب الاضافه، ولكن اليوم c'est le noyau faible تاع l'équipe nationale. نشوفوا باللي راح يضيع الكره، وبما ان on est dans une phase de maîtrise وما عندناش الكره ورانا on a utilisé la largeur، vous allez voir que la transition elle va être très rapide. Donc نشوفوا بلي في 6 ثواني وهنا تقدر توقف. هنا شوفوا شافاي، au départ il fallait qu'il، puisque son premier stoppeur، son partenaire، il a été au duel. Engagé، donc tout de suite، il faut qu'il se mette en couverture. Donc نشوفوا باللي ما دارهاش شافاي مما. Donc نشوفوا هنا l'action. Vas-y، تفضل، avancez. Voilà. Donc لو كان هنا، il aurait pu déjà récupérer la balle. Récupérer la balle. هنا شفنا باللي مندي وطايدر هما اللي قاموا بهذا العمل، alors que c'était شافاي d'être à la couverture. وكما شفتوا 6 ثواني. خاصة لقطة الخضر، فقط سامحني نقاطعك، لقطة ابراهيمي اخطاء متكررة، يعني à chaque fois يعاود هذه الاخطاء من كاس افريقيا، في التصفيات الافريقية، وكذلك حتى في المباراة الودية الاولى ضد المنتخب القطري. ولهذا نقول حذاري، c'est un leader opératoire، donc il est très important. الناس راهي، كيما نقولوا احنا، حتى اللاعبين في الفريق الوطني راهم يحترموه بزاف، ولكن مع مرور الوقت حذاري، parce que هذا الشيء راح يخلق مشاكل في داخل الفريق الوطني. نشوفوا اللقطة الاخيره. نشوفوا هنايا كاين c'est une occasion. Donc هنا on va récupérer le ballon، donc c'est bien. Donc هنا on a pris de la vitesse. طب هنا نشوفوا كاين اللي قال لك علاش ما لعبش، ما شافوش باللي طاح هذا اللاعب. كاين بزاف الناس قال لك il fallait qu'il joue à gauche. اللاعب هذا كان طاح قبل، c'est pour ça qu'il a pris l'information. Donc هذه متبين باللي بن طالب يعني لاعب كبير، la prise d'information et la prise de décision après sont très importantes. Donc هنا لو كان ما شافش اللاعب هذا طاح لو كان عطاها له. هو شاف اللاعب طاح باش مد هنا البلفوضيل اللي كان هو طاح من بعد. يعني هنا نقدروا نقولوا ثانيك راح باش نطيحوا. Non، هنا non، هنا il est très important de souligner quelque chose، la qualité تاع les chaussures. المدربين لازم، كيما نقولوا حنا، bon، في الجزائر c'est normal نلعبوا في ال tartan، ولكن في اوروبا. لا، ما تقوليش كاع المشكل في ارضية الميدان، ما تقنعنيش كاع انه المشكل ماشي ارضية الميدان. صحيح، هذا اللي خلى لك la qualité تاع الاحذية الرياضيه. صحيح، كاين احذية رياضية تاع اليوم اللي راهي كاين اللي ما تاقلمش مع العشب. لهذا المدربين بصفة عامة ils sont très intransigeants، خاصة في اوروبا، على la qualité تاع les chaussures. Exactement. شكرا لك الاخضر عز الدين وحافظ. لديكما ربما 30 ثانية حتى تتدخل في تحليلات الكوتش. اظن قال لك انا ولو يعني كنت في ظروف شوية صعبة يوم الخميس عائليا. صحيح، بالمناسبة نعزيك، ربما كنت فقدت واحد من الاهل، نعزيك بالمناسبه، نتمنى له ان شاء الله الرحمه. اب الوالده، اب الزوجة تاعي، الله يرحمه ويعفو عليه. ولكن نقول انه رغم ذلك مشيت وشفت المقابله، لان يعني باش نقدر نتكلم مع الفريق الوطني حبا في الفريق الوطني. واظن كما قال السي الخضر، شوية حسيت انه اللاعبين ما كانوش في مستوى الحدث، يعني pour eux c'est un match، juste un match amical. خلاو. خلاو يعني même pas d'application، puisque كان cas d'application الملاحظات اللي دارهم الخضر ما يكونوا ملاحظات ايجابيه. وحنا شفنا ان السلوك كان ما كانش سلوك صرامه، ما كانش رده فعل ايجابية فوق. انا اكثر انا ندير الخلاصة تاعي كما قالها الخضر في les vertus، يعني في الاخلاق، انك مقابله تاخذها بعين الاعتبار. الاعتبار. يلا حفيظ، انت شفتك ربما. لا، شفت تحليل تاع الخضر، هذاك هو في المستوى. نزيد حاجه، كان الفريق الوطني، كان الفريق الوطني بلا روح. exactement، في المباراة هذه كان باش ربما الجميع. tactiquement كل شيء l'a bien décortiqué. الجميع اجمع ان المباراة الاولى ضد المنتخب القطري كان منتخب بدون روح. نعم، انا نشوفوا بلي كاين لاعبين تاع المنتخب الوطني في les clubs تاعهم c'est des joueurs exceptionnels، في المنتخب الوطني c'est un autre joueur. لو يجي علامة استفهام كبيره، وراح نتكلم في نهاية الحصة، نعود لهذه النقطه. تفضل. كاين un point très très important، شفنا اللاعب اللي كان دربه الشيخ عز الدين ايت جودي دخل يعني. شنيحي، نعم. و dommage parce que وجدت une action comparative، elle est exactement similaire المقابلة اللي المنتخب الفرنسي ضد المنتخب البرازيلي. فقير. فقير. قاموا نفس اللقطه. ان شاء الله كما نقولوا راح نبارطاجيوها في موقع التواصل الاجتماعي. في موقع في الفيسبوك. تاع الجزائريه. نظن باللي اللاعب هذا عنده امكانيات كبيره، وان شاء الله بربي يعني نتمنى هنا داخل التراب الوطني. sauf que نزيد لك ربما.